الرحمن الرحيم. معكم الأستاذ محمد يزيد ملياني، رئيس نقابة الاتحاد الوطني لأرباب العمل والمقاولين. نحن اليوم متواجدون في ولاية وهران في لقاء خصيص يهم المكتب الولائي لولاية وهران للاتحاد الوطني لأرباب العمل والمقاولين. سوف نتدارس فيما بيننا في إطار لقاء مغلق كل ما يهم التنظيم وتنشيط المكاتب الولائية على أوسع نطاق عبر التراب الوطني. أنتهز هذه الفرصة لأشكر السيد رئيس الجمهورية على كل المجهودات التي يبذلها في هذا السياق، ونحن نتتبع عن قريب كل ما يدور في الساحة والذي يهم بالدرجة الأولى مناخ الاستثمار. ونحن بدرجة أوسع متواجدون للدعم الكلي لهذا الموضوع، ولا سيما فيما تعلق بخلق مناخ مناسب للمجال الاقتصادي في الجزائر. كنت قد تتبعت كذلك حوار السيد رئيس الجمهورية في لقائه مع مجموعة بريكس بلاس، وكان خطابه ممتعا حقيقيا، والذي أوضح فيه السيد رئيس الجمهورية موقف الجزائر من الوضع الجزائري، سواء تعلق بالجانب الاقتصادي أو بجوانب أخرى تهم علاقة الجزائر بدول الجوار وفي العالم كله. من جهة أخرى نريد أن نعرج في نفس أو في ذات السياق على أن الاتحاد الوطني لأرباب العمل والمقاولين سوف نساهم بشدة وبقوة في جلب المستثمرين والمتعاملين الاقتصاديين بصفة عامة إلى الجزائر من خلال هيئات استشارية وطنية اقتصادية للجالية الجزائرية بالخارج. وسوف أو نقول قد وضعنا أيدينا على كل المناطق التي تربط الجزائر علاقة طيبة بها، ونحن متواجدون هناك. سوف نعمل جاهدين في أقرب وقت على عقد لقاءات ثنائية تكون بطاقة التعريف، تعريف الاتحاد من جهة، ومن جهة أخرى بطاقة أخرى تهم بطاقة الاستثمار أو دليل المستثمر الذي سوف نعرض من خلاله كل ما يتعلق أو كل ما تعلق فيه الأمر بقانون الاستثمار، رغبة منا في جلب المستثمرين وللعب دور التحول التكنولوجي أو النقل التكنولوجي، الترانسفير تكنولوجيك. وهذا سوف يكون في الأيام القليلة المقبلة عملا منا على إنجاح كل ما تصبو إليه الحكومة الجزائرية في هذا السياق. تنصيب في الأيام المقبلة إن شاء الله في دولة إيطاليا، في دولة تركيا، في دولة هناك دول تربط الجزائر بها علاقات طيبة إن شاء الله. سوف يتم تنصيب هيئات استشارية بها تهتم جزائريين. سوف نضبط الإطار القانوني من خلال تواصلنا مع الوزارة الوصية في هذا الإطار، ونعمل على أساس جلب أكبر عدد ممكن من الإطارات أو من المتعاملين الاقتصاديين إلى الجزائر.